السلام عليكم. لصق الفم قبل النوم واثناءه، هذا ترند جديد طالع على السوشيال ميديا. اصحاب هذا الترند بيحكوا انه بيساعد الشخص انه ينام بشكل افضل، واذا كان في عنده اختناق النوم بيساعد على علاجه. اختناق النوم هي حاله الشخص فيها بيصحى من النوم اثناء الليل هو حاس حاله مخنوق. لكن هاي الترند خطيرة جدا، اوعك انك تطبقها. اولا الاطباء بيحكوا لك انها ممكن تعمل اختناق، لانه ممكن الشخص يكون في عنده تضيق في الانف، وبالتالي انت لما تغلق الفم اثناء النوم عندها الشخص بيكونش قادر انه يتنفس. الاحتمالية الثانية انه اثناء النوم الشخص هو نايم بهذه الطريقة مع التعرق والحركة، ممكن انه هذا الشريط اللاصق انه يتحرك من مكانه ويدخل للداخل. وفي هاي الحالة اذا الشخص ابتلعه راح ينزل على المعدة، لكن اذا دخل هذا الشريط اللاصق جوا الجهاز التنفسي فممكن الشخص يختنق ويموت. فلا تتبع هذا الترند لانه خطير للغاية وممكن يكون قاتل.